السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكونوا في تمام الصحه والعافيه. اليوم غادي نوجد لكم واحد الوصفه كتجي رائعه، كيحماقوا عليها الكبار والصغار. غتقدروا توجدوها لغديوتكم ولا عشيوتكم، على كل واحد وفوقاش كيبغي يوجدها. الوصفه ديالنا سهله ماهله. غادي نبداو ان شاء الله في التحضير ديالها. كما كتشوفوا هنا عندي البطاطا، خليتها بالقشور ديالها، غسلتها وما نقيتها ما والو، حطيتها كما كتشوفوا في الكسكاس. انا هذا هو الكسكاس ديالي يعني تنخدم انا بزاف بالثرموميكس، فيه كنفور، فيه كندير كلشي. مهم نفوروا البطاطا ديالنا هكا حسن ما كنسلقوها، كتجي مفوره زوينه، ما كتكونش شاربه داك الماء. صافي من بعد ما طيبتها كما كتشوفوا راني نقيتها، وغادي نبداو ان شاء الله في تحضير الوصفه ديالنا. هنا البطاطا غادي نحطها وغادي نمعكها كامله بهادي كما كتشوفوا. هذه ديال البطاطا حتى كتولي عندنا يعني ما كيبقاوش فيها داك الحبيبات، يعني ها كيبانوا لكم راهم كبار، يعني كتولي كامله يعني عجين واحد. وهنا غادي نزيدوا فيها بعض التوابل كما كتشوفوا. هنا البزار، نديروا البزار وغادي نديروا الخرقوم البلدي، نديروا مليحه. هنا غادي نديروا شويه ديال الخرقوم، شويه ماشي بزاف. هاد المعلقه اللي تندير بها انا راه صغيره، صغير من صغيره، ماشي غير صغيره، ماشي زعما ديال اللي تنديروا بها القهوه ولا شي حاجه، لا صغيورين هادو بزاف. هنا درت شويه ديال البودره ديال البصله، وهنا غادي ندير بودره ديال الثومه. بطبيعه الحال اللي ما عندوش البودره البصله والثومه راه ما يديرهاش. انا راه سبق لي وجدت هاد يعني في واحد الفيديو اخر كنت درت هاد الوصفه هذه بالضبط، وما كنتش درت فيها لا الثومه لا البصله. كل مره كنصيبوا شي حاجه كنحاولوا نضيفوا ليها شي حاجه جديده. هنا كما كتشوفوا الملحه دائما كنفضل انني نديرها بيديا. ما عرفتش، كنحس براسي بحال كنشد العبار بايديا في الملح. صافي غادي نخلط هاد المكونات كما كتشوفوا، وغادي نزيد واحد جوج ديال البيضات. صافي وغادي نخلطهم حتى هما مع هاد البطاطا، خلطهم حتى كينسجم داك البيض مع البطاطا. وليت جبت هذه اللي تنمعك بها هكايا باش هكا كنحس بان كلشي يعني ينسجم. صافي وغادي نزيد الدقيق. هنايا غادي ندير 3 المعالق، وزدت وحده مازال 4. نتوما كتضيفوا الدقيق وانتوما كتعجنوا داك البطاطا، عجنوها بايديكم وانتوما كتحسوا بداك يعني هذاك الخليط ولا داك العجين ولا يعني متماسك. يعني من الاحسن عجنوها بايديكم باش هكا كتحكموا فيها، ما كتبقاوش يعني داك الفوغشات وهذا. هنا زدت المعلقه الرابعه، تقدروا ديروا 4 تقدروا ديروا 5 على حسب. صافي وهكا كتكون عندنا راها موجوده. هنا جبت هذا المول اللي لبستو بالبابي كويسون، وغادي نحط فيه داك البطاطا اللي وجدنا. ديروا بطاطا وذوقوا المليحه باش تجيكم زوينه بنينه، ما تجيكمش ناقصه زعما من الملح. صافي هنا كنحاول انني نوزع داك الخليط ديال البطاطا. وهنا تندير شويه ديال الماء في ايديا. ما كتلصقش لكم البطاطا يعني في ايديكم، الا كنتو كتخدموا يا بيديكم يا بالليغاز بحال المهم يعني ديروا شويه الماء في ايديكم. صافي وكنحاولوا نطلعوها من الجناب، ما تنخليوهاش مبسطه عاديه، تنطلعوها في الجناب ديال المول كما كتشوفوا. صافي هنا كنحاول غير نقاد هكا من الفوق وصافي. صافي وهكا راها موجوده. انا غادي ندوز باش نوجد الحشوه ديال اللي غادي ندير فيها الوسط. هنا درت زيت الزيتون، غادي ندير بصيله ونخليها تشحر شويه، وغادي نزيد عليها كما كتشوفوا الفلفله. بالنسبه كما قلت لكم غادي نشحروا بصيله. الفلفله خضراء، فلفله صفراء، كانت عندكم الحمراء ديروها.
كتجي اللي دار البنات هاد الوصفه هادي كتجي زوينه زوينه بزاف، غتعجبكم. اصلا كلشي كيحماق على البطاطا، كلشي كيعجبوه يعني الوصفات ديال البطاطا. صافي انا غادي نخلي هاد الفلفله مع البصيله يتشحروا هكا كينزلوا، وغادي نضيف ليهم الكفته. من غنزيدلو شويه، ما كنخليهم زعما حتى كيتحمروا ولا هذا، شويه تينزلوا صافي وكنضيفوا عليهم الكفته. بالنسبه للكفته البنات اللي ما عندهاش ولا ما بغات زعما ما متوفراش يعني عندها في البيت ديالها، تقدري ديري دجاج، تقدري تستغناي نهائيا ما ديريهمش، اولا في بلاصه ما ديري الدجاج ولا الكفته ديري لا دان فومي، ولا مهم لك الاختيار. ولا تقدري تستغناي عليهم ديري غير الفلافل وهذا وبصيله شويه الفرomاج، يعني تقدري ديري اللي بغيتي في الحشوه. هنا كنبقى نشحر في داك الكفته وتنضغط عليها هكا شويه باش كتفرتت. صافي وغادي نضيف لها حتى هي التوابل. كما شفتوا انا درت ليها البصله بودره، كما قلت لكم هاد المعلقه راه صغيره عندو كيتسحب لكم، راه كندير بزاف غير شويه شويه ومليحه بطبيعه الحال. وغادي نزيدو عليها تحميره، هذا راه تحميره يعني ما حاراش، هادي الحلوه فلفله الحلوه. هنا غادي نزيد عليها الثومه بودره، تقدروا ديروا الثومه يعني طريه، وغنزيد عليها هنا البزار. صافي هادشي اللي زدت عليها. وغادي غير نخلط يعني هاد التوابل اللي دخلوا في البصله والفلفله. زدت في الاخر شويه ديال الربيع مقطع صافي، وحيدتها من فوق البوطه. هنا تنجيب المول اللي سبق لي وجدته ديال البطاطا، وتنبقى نخوي فيه هاد الخليط يعني في الوسط كما كتشوفوا. بالنسبه للكفته البنات تقولوا لي شحال درتي؟ درت تقريبا واحد 280 300 غرام هي اللي درت. وبالنسبه للبطاطا راه درت تقريبا واحد، تقدروا تحسبوهم هما بطاطا موين ما كبر ما صغار، يمكن درت شي 8، يمكن 8 الوحيدات، ما عبرتهمش وما عرفتهمش بلا بار شحال، ولكن درت 8 تقريبا. صافي هنايا من بعد ما ضفت هذاك الحشوه، درت هنا الفوق الموتزاريلا ودخلتهم الفران يطيبوا. تياخذوا شويه ديال الوقت باش كتماسك البطاطا مع داك البيض وهذا كيتشد راسها. راه تقريبا هنا خدات ليا شي 45 دقيقه. الفران شعلته على 200 درجه، ومن بغيت نخرجها عاودت زدت عليها شويه ديال الفرomاج من الفوق وخليته داب وخرجتها. هيتها من المول كما كتشوفوا، وكنحيد ليها هاد البابي كويسون اللي دايره ليها. هذا تيساعدنا باش ما كتلصقش لينا في المول، ضروري ديروه حيت البطاطا كتبقى كتلصق. صافي هنايا راها موجوده، تخليوها هكا. مهم راكم عارفين ضروري شويه ديال اللمسات، شويه ديال الزواق هذه ضروري ما كنضيف لها شي حاجه باش هكا كتولي كتشهي اكثر. ما هي خلاص غير بوحديتها كتبان الصراحه كتشهي. انا جبت غير اليازير وبديت كنزوق به، والتزيين راه كيبقى اختياري، كل واحد كيدير شنو بغى. وهنا درت ليها غير شويه الفلفله هكا مرقده. كندير لي طوماط سوريز ما عنديش ولقيتها هنا نديباني بها. المهم تزيين راه هكا غير باش كيفتح لكم النفس، كتشوفوا شي حاجه زوينه ومقاده كتعجبكم، يعني العين راه كتاكل قبل. صافي غنزيدها واحد شويه ديال اليازير من الوسط وها هي موجوده. وهنا غادي ندير لها واحد الرشيشه ديال المعدنوس يعني مجفف. هذا البنات صايبته في الدار، صراحه كيجي زوين ملي كتصايبوه في الدار على يديكم. كتعرفوا زعما شنو كاين.
وتتجي فيه الريحه ديال المعدنوس، ماشي بحال داك اللي كنشريو من على برا، تيجيني ما فيهش الريحه. صافي درت غير واحد الرشيشه خفيفه ديال المعدنوس وصافي. غنقطع لكم تشوفوها كيفاش كتجي، وبصحتكم وراحتكم. خليوها البنات تاخد الوقت ديالها في الطياب، ما تزربوش عليها باش ما تخرجوش البطاطا هكا باقا ما طيباش. وصافي كما كتشوفوا الاكله ديالنا هي راها موجوده. انا درتها للغدا. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وصايبت مع البنات حتى هاد الشيء في اللور، صايبته بواحد الطريقه زوينه ان شاء الله غادي نشاركو معكم. وإلا بغيتو خليوها ليا في التعاليق، قولوا لي رانا بغينا الوصفه، حيت صراحه ما مصوراها، صايبته بلا ما نصورها لكم. المهم بقى ليا نقول لكم تهلاو في راسكم.